هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. استبدال شاشة لينوفو إيدياباد جيمنج 3 يمكن أن يكون عملية بسيطة إذا تم اتباع الخطوات الصحيحة. إليك دليلا خطوة بخطوة لمساعدتك في ذلك. التشخيص. قبل البدء تأكد من أن المشكلة بالفعل في الشاشة. تحقق من توصيلات الكابل وحاول إعادة تشغيل الجهاز. إذا كانت الشاشة لا تعرض شيئا فقد تحتاج إلى استبدالها. الأدوات المطلوبة: ستحتاج إلى مفك براغي صغير، بطيقة ائتمان أو أداة فتح، وقفازات لحماية يديك. إيقاف تشغيل الجهاز. تأكد من أن لينوفو إيدياباد جيمنج 3 مغلق تماما ومفصول عن مصدر الطاقة. إزالة البطارية. إذا كانت لديك بطارية قابلة للإزالة قم بإزالتها. إذا كانت مدمجة يمكنك تخطي هذه الخطوة. فتح الإطار الخارجي. استخدم أداة الفتح لفصل الإطار المحيط بالشاشة. ابدأ من أحد الزوايا وتجنب استخدام القوة المفرطة لتفادي تلف الإطار. فك البراغي. بعد إزالة الإطار ستجد براغي تثبت الشاشة في مكانها. استخدم المفك لفك هذه البراغي بحذر. فصل الكابل. بعد فك البراغي يمكنك سحب الشاشة برفق. تأكد من فصل كابل الشاشة بعناية. هذا الكابل غالبا ما يكون مثبتا بمشبك. تركيب الشاشة الجديدة. قم بتوصيل الكابل بالشاشة الجديدة، ثم ضع الشاشة في مكانها وثبتها بالبراغي التي قمت بفكها مسبقا. إعادة الإطار الخارجي. بعد تثبيت الشاشة عد إلى الإطار الخارجي وقم بتركيبه مرة أخرى. تشغيل الجهاز. بعد التأكد من أن كل شيء في مكانه قم بتشغيل الجهاز واختبر الشاشة الجديدة. خدمة التشخيص المجاني. إذا كنت غير متأكد من أنك تستطيع القيام بذلك بنفسك يمكنك الاستفادة من خدمات التشخيص المجاني التي تقدمها مراكز الصيانة المعتمدة. خدمة الاستلام من المنزل. إذا كنت تفضل عدم زيارة المركز يمكنك الاستفادة من خدمة الاستلام من المنزل، حيث يقوم فريق مختص بزيارة مكانك لجمع الجهاز. تقدير التكلفة. قبل إصلاح الشاشة تأكد من الحصول على تقدير التكلفة. عادة ما تتراوح تكلفة استبدال الشاشة في مراكز الخدمة بين 300 إلى 800 ريال سعودي حسب نوع الشاشة ومدة الضمان. باتباع هذه الخطوات يمكنك استبدال شاشة لينوفو إيدياباد جيمنج 3 بأمان وكفاءة. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.